دودو، انا عارف انك هناك على السندوتش. خد بطاطساية اهي. خد يا عم متتكسفش. يا ابن الذين، انت بترمي طرفها كده ليه؟ ولما مدكش حاجة بترجع تعيط. طب ما ده سندوتش بطاطس، بترمي البطاطساية ليه؟ استنى، خد واحدة كمان، لو رميتها مش هديك تاني. كده كلها. انت عارف البطاطساية دي عاملة كام دلوقتي يا ابني؟ انت ايه ده؟ انت عشان ما تعرفش تعرف بطاطس؟